السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف راكم دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله هاد la vidéo يلقاكم في افضل الاحوال وفي صحة جيده، ونتمنى من ربي الله يبارك لي ويبارك لكم في الرزق وفي تيسير الامور، ويسهل عليكم حتى نتوما تبداو المشاريع ديالكم. والله الا البداية كتكون صعبه، ولكن فاش كتبداي فربي كيسر ليك وكيحل لك بزاف ديال الابواب. غير جربوا هكا البنات، واللي عندها شي مشروع تنوض وتبدا وتوكل على الله، وربي يسر ليك ويشوف وتشوفي النجاح هكاك بين عينيك. والدليل على هذا انا بغيت نشارك معكم ان شاء الله هاد la vidéo. هاد la vidéo البنات راه سجلته قديم عندي في رمضان، في ايام ديال رمضان البنات، هنا صايمه وكنطراسي هاد الشيء هذا وكنخدم معاكم، وبغيت نبارطاجيه معاكم باش حتى نتوما البنات تكتشفوا. يعني انايا راني خدمت معاكم، يعني بديت معاكم من الصفر البنات، يعني بديت معاكم البدايات ديالي راها من 4000 ريال ولا 300 درهم البنات اللي كنت بديت معاكم. راه هذه هي البدايات ديالي من السربيته وانا غادا طالعه البنات. ربي يسهل عليكم حتى نتوما ان شاء الله وديروا المشاريع ديالكم. المهم البنات كيف ما قلت لكم هذا الفيديو في ايام ديال رمضان البنات، صايمه وخدامه، كنت خدمت واحد الكسيوات ولقاو واحد الاقبال كبير كبير البنات. انا غادي نعاود لكم ان شاء الله l'histoire اللي كان وقع ليا هنايا في رمضان وشحال باعت، ومهم كلشي. خليكم مع la vidéo، غادي نعطيكم ال détail ديال ال détail بالنسبة لهاك اللي باغيين يبداو المشاريع ديالهم الصغيرة. ها نتوما البنات انا راه طراسيت واحد الماطله اللي هي صغيرة، ممكن اي مبتدئة اي هذا تعلمي الاساسيات ديال الخياطة ان شاء الله وغادي تبداي. كيف ما انا رانا البنات مبتدئة، يعني انا مازال يلا كنتعرف على ال domaine، مازال ماشي هو ال domaine ديالي، ولكن انا كنبغي الخياطة، يعني حب في الخياطة عندي مع الخياطة وكنبغيها البنات، يعني شي حاجة اللي كنديرها وما كنملش منها. ان شاء الله راه غادي ندير لكم فيديو على هكا ربات البيوت اللي كيبغيو، خاصك ديري شي حاجة اللي ما تمليش منها وما تعكزيش انك ديريها وكتبغيها، يعني لاصقه فيك، كتشوفي شي حاجة اللي هي راها لاصقه فيك، واخا تبغي تعيي تهربي انت هي لاصقه فيك باغاك. المهم البنات هنا راني كنت كنطراسي في واحد الماطله هكاك ديالها. نتوما البنات انا باديه كيف ما كيقول لي الاخ ديالي، حتى هو راه مساندني ومساعدني بزاف ديال الحويجات. نتمنى ان شاء الله ربي حتى يسخر لكم اللي يسهل عليكم الامور ويساعدكم ويوجهكم، والله ييسر لكم البنات، الله يسهل عليكم كاع البنات اللي باغيين يبداو المشاريع ديالهم. بغيت ربي يسهل عليكم وحقق لكم جميع احلامكم يا ربي. فحال دابا مثلا الاخ ديالي انا قال لي باش تبداي مثلا بالطايات الصغارين اللي تقدري تسلكيهم انتيا وتبداي تخدامه فيهم. هنايا انا البنات كنطراسي في ماطله صغيرة البنات على قدي. هكا ماطله صغيرة درت فيها 1 و2 و3 و4. هنايا راه كنت في المحل عند الاخ ديالي، وهنا دابا رجعت للدار وكنت راسي غير في هذوك الطروفه تما طراسيت ال doublure، وهنا راني كنطراسي في الصايات. ها نتوما طراسيتهم. انا كنسجل لكم غير لقطات اللي هي بسيطة بزاف، يعني ما غاديش نطول عليكم الفيديو. طراسيت لكم هاد الماطله هادي، قطعتها وقاديتها. المهم هنا راني خيطت، انا كنقول لكم المراحل اللي دزت من هنا باش خيطت. تشوفوا تبارك الله ما شاء الله شحال خيطت. كاينين عندي العدد اللي ديت واحد 300 بياسه اللي ديتها اللي خيطتها. المهم ها نتوما المراحل، يعني بداية يعني غير بالمقص تاع الليد وشي حاجة بسيطة. شوفوها البنات، هاي تبارك الله ما شاء الله هادو هما الموديلات اللي كتخدمت في رمضان. تبارك الله لقاو واحد الاقبال، ديتهم للسوق ما رجعتهمش، عرفتي ضاربوا عليهم. عرفتي واحد المانكه كنت ملبساها ليهم هاد الكسيوات هادو. تخيلوا الا طرقوا هذيك كل واحد دا ايد، كل واحد دا رجل، كل خلاو ليا انا بقيت كنشوف. تخيلي دوك الناس اللي مشيت للسوق. غادي نوريكم عاوتاني فين كنبيع، انا نخليكم على فيديو حتى الاخر غادي نوريكم فين ديت هاد السلعة وفين بعتها، باش انا تعرفوا البنات راني انا كنشارك معكم كلشي، ما كنخبي عليكم حتى شي حاجة. كلشي فين كنبيع، فين كان الطايات اللي خدمت. هاد الطايات 1 و2 و3 البنات اللي خدامه فيهم كيف ما قلت لكم. فاش ديت هاد السوق هذه راه 200 حبه. هانتوما انا خدامها في داري، خدمتها بوحدي، خدمتها من كل شيء، يعني من من درت ليها الحزام، درت ليها الصدوره، الصايات كيف ما قلت لكم، كل شيء. هذا الشيء هذا البنات، هادو رولوات، هذا كنت شريت واحد جوج رولوات خدمتهم، وهذا حتى هي حطاه هنا في الارض خدمتهم. غادي عاوتاني نوريكم من الطروفه ثاني شنو هو خدمت في الطروفه. المهم راه شي حاجة بسيطة البنات. هذه حتى هي الكسوة، حتى هي راه تمشات ليا على الجهد البنات، كيف ما قلت لكم راه تخاطفوا عليها في رمضان، ما لقيت ما نبيع. انا ديت واحد 300 pièce، رجعت تبارك الله ما شاء الله ما لقيتش ما نبيع، يعني وكانت عندي شي 400 ولا هذا غادي نبيعها في ذاك النهار وفي الليل، ومع 7 ديال الصباح كتسالي كترجعي في حالتك تنعسي. المهم البنات كما قلت لكم، البنات انا علاش كنشارك معكم هذا الشيء؟ باش كنحمسكم، باش البنات اللي باغا تبدا وتوكل على الله. شتي واخا تشري الثوب، شتي تشري الثوب بحال هكا الكيلو يتقام عليك بواحد، مثلا تشري واحد rouleau وتخدميه وديه تبيعيه يتقام عليك، وتلقاي تبارك الله. غير خاصك غير تعرفي فين تعرفي تبيعي وتعرفي المناسبات وتشي تدخلي راسك تنتيا منك من هذوك اللي كيبيعوا ويشريوا ويحطوا في الراشة. علاش لا؟ ما لا عيب. حتى انا مشيت ودخلت راسي وحطيت راسي تما، ومني من هذوك العيالات اللي جالسين تما وخدمت، وتا انايا قلت تا انا درت الثمن وشحال هذه وشحال هذه. هذو البنات دوزتهم 50 درهم، 55 درهم الكسوة بالجملة البنات. ها انتم ديروا الثمن وشوفوا شحال غير 200 pièce اللي بعت. وعاوتاني هذا بعت ديتها لاربعة تباعت كلها، وعاوتاني مشيت رجعت نهار السبت خدمت الفيديو الاول اللي وريتكم عند الاخ ديالي تما. مشيت عاوتاني بان ليا السوق زوين وهذا، مشيت طراتي عاوتاني الخدمة وبعتها عاوتاني، وبقيت عاوتاني كنبقى نمشي وكنجي. المهم البنات كنشارك معكم الفيديوهات باش تحمسوا، باش تخدموا على راساتكم كاع اللي جالسة هكاك في الدار. المهم هنا راه بالنسبة لرمضان ما كنتش كنشارك معكم. هنا فين كنت غابره، شوفوا l'atelier ديالي كي دايرة. واخا هادشي هذا راه كيمرض كيعصب، ولكن البنات راه ملي كتشوفي الزرقالاف، ملي كتشوفي 4000 فوق 4000 فوق 4000 كتنساي هذاك الشيء. المهم هنا صورت لكم انني غاده، هنا كنشد الطريقة البنات باش كنمشي لكازا. يعني انا ساكنة في مدينة صغيرة وكنمشي نديبلاصا، كندي السلعة ديالي حتى لكازا باش كنبيعها. يعني كاينين تحديات وكاينين بزاف ديال المشاكل باش كتوصلي للاهداف ديالك. هنا البنات هذا راه الخياطة الثانية، يعني المرة الثانية فاش انا بديت كنخيط، فاش يعني بعت هذيك الكسوة اللي صورتها معكم كلها تباعت، وعاودت تفصلت عاوتاني وصلحتهم عند الاخ ديالي. هنا راه كاين عند الاخ ديالي في كازا، وصلحتهم وعلقتهم ودرت لهم البوليرو ديالهم وديتهم وبعتهم، ما رجعتش فيها. هذه البنات كنت باقا عاقلة، كديت 100 وشي حاجة جبت فيها بعتها. هذه صراحة رخيصة حيت درتها غير من طروفه، هانتوما غير طريفات لقيت من هنا ومن هنا ولقيت، هذا درت ليها يمكن شي 40 درهم، درت شي 40 درهم. هاد الكتوه هذه كديتها غير قليله، جبت فيها شي 3000 درهم مع الصباح البنات. راه مع الصباح كتجيب كتعمر بزطامك وكتجي مع 7 الصباح كتسالي كتجيبي 3000 درهم وكترجعي في حالاتك. المهم البنات شاركت معاكم ان شاء الله هادشي كامل راه كتحفيز، مهم كتحفيز لكاع ربات البيوت اللي باغا تبدا. المهم سواء رجال راه كيتفرجوا فيا، حتى الرجال كيخلوا لي التعاليق ديالهم. المهم انا كنبارطاجي معكم التجربة ديالي. ها هو البنات السوق هو هذا، شوفوا السوق كي داير. عرفتي البنات راه هنا كنمشي مع 2 ديال الليل، كتبركي تتيا كتشوفي كيجيو عندك ال clients، كيجي عندك الجمال راه كتوقف عليك كتبقاي تاوي معاها شحال هادي شحال هادي. المهم كديري تيا الثمن ديالك. انت هنايا راه مشات معايا اختي مرة واحده، كانت مشات معايا اختي كاهي جالسة حدايا هنايا، غير بغات تشوف هي السوق وهذا، قالت لها نديك معايا باش تعلمي تتيا بداي تبيع وتشري، وهي كتكون في درب سلطان نيت. المهم هانتوما البنات كديري البلاصة ديالك انت، يعني واحد كيشري واحد كيقول لك لا نقصي. المهم البنات هادو راه تجارب، ومن التجربة كنتعلموا، من التجربة كنطوروا راسنا شوية بشوية. المهم خاصها تكون عندنا ناس اللي كيكونوا في جنبنا، اللي كيكونوا مسانديننا، حتى هما عاطينا مثلا الزوج ديالي انا هنايا مساعدني ومساندني وبزاف ديال الحوايج كيمشي معايا كيديني. المهم كيبقى واقف معايا حتى كنبيع وكنشري، عاد كيجي كيبقى في الطوموبيل. يعني المهم كنجلس انا وكيبقى حاضيني هكا من بعيد. ومهم حتى نتوما الله يسهل عليكم، الله يعطيكم ناس يسخرهم لكم الله، يوقفوا معاكم ويساندوكم حتى تحققوا الاحلام ديالكم كاملين. المهم هذه راه كانت التجربة ديالي، وهذا هو الفيديو. بغيت غير نحمس البنات اللي باغيين يبداو المشروع ديالهم يبداو ويتوكلوا على الله، وما تنسونيش من التعاليق.